السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة من الغرز السهلة البسيطة جدا. ممكن نكون منها ايه؟ تكوني منها كوفية او بلوزة او جاكيت او كارديجان، وكمان ممكن نعمل منها طاقية، وممكن نكون منها اي حاجة احنا حابينها. حتى كمان في المفروشات ممكن تعملي منها بطانية بيبي او مفرش سرير. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيوط هيمالايا. عندي هنا نوعين، بس عشان انا كنت حابه ان انا اوفق ما بين اللونين، كان اللون ده من نوع وده من نوع، الاتنين ماركه واحده يا بنات، بس دوت هيمالايا افريداي بيبي لوكس، ده هيمالايا افريداي سوبر لوكس. الاتنين خامه واحده وماركه واحده، الاتنين انتي بيلينج يعني ما بيوبروش. عندي هنا دوت 100 جرام 250 متر، بيكون بنستخدم له ابره رقم 3.5 ملم، وبالنسبه للتريكو ابره رقم 4 ملم زي ما احنا شايفين. انا بس مش شايفه نسبه الاكليريك قد ايه. هو اكليريك 100%، وطبعا كل ما زادت نسبة الاكليريك كل ما كان مفيش وبرة، وهو معالج اساسا انه ما يكونش فيه وبرة. طيب بالنسبة لدوت بردك 100 متر و250 250 متر عفوا، وبيكون 100 جرام، وبردك هو نفس حجم الابرة زي ما احنا شايفين. معايا لون تاني بس يعني مش عارفة، يعني حسيت ان الاتنين دول ماشيين مع بعض اكتر. ممكن نستخدم ده مع ده او ده مع ده او ده مع ده زي ما انتوا ايه حابين. ده بردك سوبر لوكس. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 12 12 12 12 12 فقط لا غير. انا ما بزودش عليه حاجة ولا بقلل منها حاجة، بسيب مسافة من الخيط وببتدي الف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. ادخل داخل الحلقة، بشتغل مع ابرة رقم 3.5 ملم، وهو خيط صوف متوسط السمك. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي واقفل عقدة البداية. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24، يعني 12 و12 كده ضعفت مرتين يا بنات. تمام. هسيب من العدد بتاعي كله ايه بقى؟ 1 2 3 4. سبت 3 سلاسل اعتبرتهم عمود بلفه، والسلسله رقم 4 اعتبرتها ايه؟ اعتبرتها السلسله اللي ارتفعت فوقيها العمود بلفه الاول، وهروح في السلسله اللي بعدهم وابتدي اشتغل غرزه عمود بلفه واحد. ازاي بشتغل غرزه العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا كده حلقتين. بعد 1 2 3 4 اسيبهم، ورقم 5 بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده بكون كده في بدايه السطر هنا اشتغلت غرزتين عمود بلفه. الغرزه اللي جايه مباشره هشتغل فيها غرزه بف. كده 1، هسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. هرجع الف الخيط تاني مره وفي نفس الفراغ ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. 2، هلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. 3، رقم 4، بلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا زي ما احنا شايفين كده الحلقات كلها على الابره. كام حلقه بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 زي ما احنا شايفين، والاضافه للحلقه الاساسيه يبقوا 9. هلف الخيط واخرج من 8، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين كده. اشتغلنا ايه؟ غرزه الباف بتاعتنا. بعد غرزه الباف باخد سلسله، هلف الخيط على الابره، بسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده وابتدي تاني اكون غرزه باف تاني. 1 2 3 4، نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، اتبقوا عندي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. سلسله، بكرر تاني مره، هسيب تحت السلسله فراغ واروح للفراغ اللي بعده واكرر كمان غرزه بف. دي تالت غرزه بف نعملها. 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من 8 حلقات، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. مش هاخد سلاسل بعد الغرزه رقم 3، وهروح اشتغل بقى اعمده بلفه. هشتغل كام عمود يا بنات؟ هنشتغل على 7 فراغات، 7 غرزه عمود بلف. هلف الخيط وادخل. 1 2
3 4 5 6 7. بعد السبعة هبتدي تاني اكرر بقى، اشتغل غرزة بف في الفراغ اللي جاي كده، 1 2 3 4 ونقفل غرزة البف واخد سلسلة مسافة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل غرزة بف، 1 2 3 4 ونقفلها سلسلة، اسيب فراغ تحتها واروح اشتغل غرزة بف، 1 2 3 4 وبقفل غرزة البف. ما باخدش سلسلة بعد الاخيرة، فاضل لي كده فراغين هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، زي ما ابتديت ب2 عمود بلفة بختم ب2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ايا كان عدد المضاعفات بتاعتك اللي بتشتغليها، بتشتغلي بنفس الطريقة هنا يا بنات زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى اشتغل، بداية السطر بيكون عمودين، ارجع بف سلسلة بف سلسلة بف 7 عمود بلفة، بف سلسلة بف سلسلة بف، وبكمل 7 عمود بلفة، بف سلسلة بف سلسلة بف 7 عمود، وهكذا. في نهاية السطر بيكون عندك 2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، الف شغل الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، تاني فراغ هروح اشتغل غرزة عمود بلفة، يعني ببتدي بغرزتين عمود وبختم بردك بغرزتين عمود، وشغلنا كله بيكون بنفس النظام. على مدى ارتفاعك لكل السطور اللي بتشتغليها ببتدي 2 عمود بختم 2 عمود. هاخد سلسلة والف الخيط على الابرة، تحت السلسلة هسيب غرزة البف، السلسلة اللي كانت ما بين البف دي والبف دي هنزل بقى ما بين الاتنين بف كده واشغل غرزة بف واحدة، 1 2 3 4 هلف الخيط واخرج من 8 حلقات، بتبقوا معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم. سلسلة كمان بعد البف هلف الخيط على الابرة، بسيب دايما تحت السلسلة اللي باخدها فراغ، والفراغ هنا بيكون فوق غرزة البف دي، وبروح للسلسلة لما بين غرزتين البف واشغل بف تاني، 1 2 3 4 الف الخيط واخرج من 8 حلقات، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هاخد سلسلة هسيب تحتها غرزة البف الأخيرة يا بنات، وبعد غرزة البف بروح بقى اشتغل 7 غرزة عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 نفس الأعمدة هي بشتغلها أعمدة زيها، 1 2 3 4 5 6 7 ارجع تاني هاخد سلسلة هسيب غرزة البف اروح للسلسلة اشتغل غرزة بف، 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين بيكون عندي 9 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج من 8 بقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم، سلسلة اسيب البف واروح اشتغل فوق السلسلة بف تانية، 1 2 3 4 اخلص غرزة البف، وبعد كده بشتغل سلسلة هسيب تحتها البف دي واروح للعمودين هنا اشتغل 2 عمود بلفة، عمود فوق العمود، والعمود التاني هيكون في اخر سلسلة ارتفاع موجودة عندي في السلسلة رقم 4 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون كأننا بنكرر السطر رقم 1، بس طبعا انا ما بقولش التكرار بيكون عندي، انا قلت التكرار هيكون منين؟ من 2 ل3، ما اقدرش اقول التكرار من 1 ل2، هو التكرار عندنا هو سطرين، اما انك تقولي من 1 ل2 او تقولي من 2 ل3. ليه انا بقول دايما من 2 ل3؟ لان دايما السطر الاول بيكون على سلاسل يا بنات، اما السطر اللي هو بيكون رقم 2 او السطر طبعا اللي هو بيكون التكراري شبيه للاول هو بس بيكون على غرز من فوق، فبالتالي ما بقدرش اقول من رقم 1 و2، لكن هي عامة يا بنات في كلتا الحالتين هو بيكون تكرار السطر الاول والتاني
لكن انا بقول رقم 2 و3 لان في رقم 3 هو بكرر الاول، بس الاختلاف اللي عندي اني بشتغل على غرز مش على سلاسل. تمام يا بنات؟ طيب عشان اضيف لون جديد، لان السطر اللي جاي هو يكون اخر سطر معانا، برجع حلقتين من العمود الاخير، نرجعه كله مع بعض عشان طبعا البنات المبتدئات يتعلموا معانا. بيكون معايا على الابره حلقه، بلف الخيط لفه، بيكون معايا حلقتين، هدخل فراغي الاخير، هسحب الخيط وهخرج. معانا 3 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، وبعد كده اسيب اللون اللي انا مش محتاجاه في الجهه اللي انا طبعا هسحبه منها تاني، والف الخيط حلقه على الهوا اللون الجديد واقفله عقده بدايه، واسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين الباقيين عندي على الابره. لو انا هسحب اللون الكشمير الفاتح دوت من الناحيه التانية، هبتدي اسحبه معايا من ورا الغرز، لكن لو هسحبه من نفس الاتجاه بسيبه زي ما هو. برتفع بقى 1 2 3 وبكرر السطر رقم 1، بس طبعا احنا عشان بنكرره على مجموعه غرز فغير السلاسل يعني اكيد. لا كده السلسله دي سحبنا الخيط غلط. 2 3 والف شغل الناحيه التانية، وارجع العمود رقم 2 هشتغل فوقيه عمود زيه. اتفقنا ان بدايتنا وختام السطر بيكون عمودين، يعني البداية والنهاية واحدة. هروح ليه عندي هنا مكان السلسلة اللي كنت باخدها بعد غرزة الباف، هبتدي بقى اشتغل فيها غرزة باف واحدة. 1 2 3 4 اقفل غرزة الباف، اخد سلسلة هسيب تحتها الباف دي، واروح هنا فوق السلسلة لما بين غرزتين الباف واكون باف تانية. 1 2 3 4 واقفل غرزة الباف واخد بعدها سلسلة. هسيب الباف هنا يا بنات واروح هنا عندي السلسلة اللي قبل الاعمدة بشتغل فيها اخر باف. 1 2 3 4 نخرج من 8 حلقات وارجع اخرج من حلقتين. بعد تالت باف ما باخدش مسافة، بروح بقى للاعمدة بشتغل 7 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 ندخل تحت حرف الفي كامل تحت الضلعين. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 7 غرزة باف فوق السلسلة، سلسلة مسافة، هسيب تحتها الباف واروح فوق السلسلة باف كمان. تغيير اللون يا بنات مش كل سطرين زي ما انا عملت كده، ده انا بس مجرد بوريكم عشان الشرح. تغيير اللون بيكون كل 4 أو 5 سطور زي ما انت حابة، يعني زي لو حتى كمان حابة تعمليها كل سطرين مفيش مشكلة. اهو سلسلة بسيب الباف وبروح فوق السلسلة هنا اشتغل باف تالتة، وبروح مباشرة بعد اخر باف ما باخدش سلاسل، بشتغل العمودين اللي في نهاية السطر، عمود فوق العمود وعمود فوق تالت سلسلة ارتفاع باخد منها حلقتين يا بنات واشتغل فوقيها العمود. هرجع تاني بقى اكرر السطر رقم 2 وارجع 2 3 2 3 2 3. تمام يا بنات؟ دي كانت فكرة غرزتي النهاردة، غرزة سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا في نفس الوقت. اتمنى يا رب هي تكون جميلة معاكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويوم. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.